ناري دبرتي عليا. صافي راس الخبز، هادشي اللي بغيتي، كليتي لي الفريت ديالي، والله الا دبرتي عليها. واسمعني اصاحبي، واسمعني، راه عيقتي زيادة عن اللزوم. ها هما الفريت تاعك صحابي، واش غتستمتع معانا؟ اسمح لي بزاف راس الكرتونه، هاك خذها. تفو. شوف راس الخبز، سمح لي بزاف، غير كان راسي المربع هو اللي منعني اني نعطيك الفريت. انا والله مرة في حياتي بيتي قيس لي شي واحد من الفريت ديالي ويدي مسخين ولا عامر بالكيتشوب ويديه خايبين. انت كي درتي باش تقدر توصل للمستقع راس طارو؟ اوه مزيان. والله الا حتى واعر. واش ما غتخلينيش نطيح؟ الا طحتي حتى انا غنطيح معاك. داكشي بنين.